مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ونجوزوا هذا الموسم المولد النبوي الشريف بخير، ونديروا la recette تاع تشخشوخه تاع بسكره. كيف كيف نروحوا نشوفوا واش عندنا les ingrédients. هنا نبداو بالكسره، اللي تحب تشريها تشريها، اللي تحب ديرها في الدار ديرها. انا هنا عندي دقيق اللي يكون رطب، نسحقوا الماء والملح. هنا normalement هاد l'étape كامل نعرفوها، واللي ماشي مالفا دير الكسرة تبعي وتشوفي كيفاش نديروه. هنا نديرو الملح، الملح عينك هي ميزانك. العجين ما لازمش يجي صامت، parce que كان يجي صامت ما يجيش يعجب. De préférence نديرو شوية ملح، mais ما نملحوش بزاف. انا هنا عندي كيلو دقيق. دوكا نتوما ça dépend la famille ولا الغاشي اللي عندكم. انا هذا يكفيني. نجيب الماء اللي يكون normal، ما normal ما يكون tiède، ما يكون بارد la glace، ما normal. نبدا نطم في العجينة تاعي. هنا العجينة تاع الشخشوخه تاع الكسرة ولا تاع المعارك لازم تجينا طرية، ما لازمش تجي يابسة، باش هكذا كي نبداو نخدمو فيها تتحل لنا facilement وما ديرناش المشاكل. هنا انا كيما راكم تشوفوا راني نزيد الماء غير بشوية ونطم غير بشوية، ما نديروش كلش على خطره باش ما يغلبناش الماء. هكذا وين تشوفي راهي ناقصه زيدي، لازم تجينا طرية. راح نكمل انا هاد l'étape، نعجن هنا واحد 5 دقائق. هنا اللي ما عندهاش pétrin، شوفوا تبعي معايا مليح، عجني 5 دقائق دلكيها. انا قلت لك هنا لازم تكون طرية، ما تحسيهاش يابسة. عجني هكذا 5 دقائق، ما تتقلقيش كاع عليها، ولا شتيها شوية مخصوصة ما جيبي تانيك الماء زيديه، mais ماشي حتى تولي لك مطرطره كامل تاع من بعد تولي ما تقدريش تتحكمي فيها. Non، غير بشوية لو كان بالصباعتين هكذايا، وتبداي تدخلي وتعجني. كما قلت لكم هنا اللي ما عندهاش le pétrin تبعي معايا كيفاش راني حندير. Normalement هاد الطريقة اللي راني حنديرها معروفة وكاين بزاف ناس ديرها. مور ما عجناها 5 دقائق، واش نروحو نديرو؟ نروحو نجيبو un sachet هكذا كيما راكم تشوفوا، هاوليك، de préférence يكون بيض هكذا، وتجيبي العجينة تاعك وتحطيها. قلت لك مور ما دلكتيها 5 دقائق برك، ديريش effort كبير معاها، وغطيها. غطيها تريح، تقدري 2 سوايع خليها 2 سوايع، تقدري سويعه خليها سويعه، l'essentiel تريح bien. انا هنا خليتها 2 سوايع ريحت كاملة باش تجينا سهلة. هنا مور ما كملت وريحت العجينة تاعي bien، نعمرو un bol بالزيت ونبداو نديرو في هذوك الخبيزات الصغيورين اللي نعرفوهم كامل باش تزيد تريح la pâte. انا ولات لي magnifique. مور ما تنحيها pardon، مور ما تنحيها من ال sachet تزيدي تدلكيها واحد 2 دقائق 3 maximum، ما تعبيش روحك كاع معاها. نبداو نحلو في هادوما حتى نروحو نكملوهم كاع. العجينة اللي عندي هاي ليك، انا العجينة اللي عندي كملتها، غطيتها papier film، خليتها 20 minutes واحدة اخرى. Bien sûr قبل ما نغطيها درت لها الزيت كيما نعرفو كامل وغطيتها باش ما ديرناش هذيك القشرة اللي تجي من الفوق. هنا نجيبو un bol يكون فيه الزيت ونشمخو le plan de travail تاعنا ولا الرخامه، ça dépend انت واش عندك، ونجيبو هذيك الخبيزه ونبداو نحلو هكذا، نبداو نحلو فيها. شوفوا هاي تتحلي facilement et pourtant ما عجنتهاش بزاف، ما عنديش un pétrin، درتها في le sachet ريحت. السر تاع هاد العجينة لازم تريح un bon moment باش نقدروا نحلوها à l'aise. هاي ليك، انا هنا راني نحل فيها، الطاوه تاعي راهي تسخن bien sûr باش نروح نطيبها. هكذا حلي، ما تخافيش، ما العجينة ما لازمش تخافوها. هكذا هكذا هنا راني حليتها، نروح نديها فوق الطاوه الطيب. هاي لك، انا هنا كنت درت 4 حبيبات ولا 5، نكمل في la suite. هنا كملتها، فتتها كيما راكم تشوفوا، ما بقالنا غير نديرو الدوزان تاع الشخشوخه تاعنا. Voilà، هاي لك كيما راكم تشوفوا هنا. تشخشوخه بسكريه. شوفوا يا ناس واش تحب. هنا عندي poulet، عندي قرعه وبطاطا. اللي يحب يدير اللحم يدير اللحم، اللي يحب يدير الدجاج واللحم كيف كيف. انا هنا عندي البصل، une bonne quantité تاع البصل. تشخشوخه تاع بسكره تحب البصل بزاف. هنا درت انا 4 حبات كبار وزدت رحيت معاهم فلفل دريس هذاك طويل. درت 4 حبات يكونوا كبار à l'aise. تشخشوخه تاع بسكره لازم تجي خاثرة. هنا نسحقوا القرعة والبطاطا، عندي الزيت، طوماطيش concentrée ماشي تاع الحب، نسحقوا السمن، الملح و les épices هما الحاجة المهمة في التشخشوخه تاعنا. عندنا كبابه وكرويه، نسحقوا une bonne quantité تاع كبابه وكرويه. نقولوا نص مغرفه كبيرة تاع كروية ونص مغرفه كبيرة تاع كبابه والعكري. Bon، في la cocotte تاعي نروح نجيب ندير الزيت. ديروا زيت ما تخافوش، هاد les plats traditionnels يحبوا الزيت، ما لازمش الحالة تجينا زغلي ولا ما يغلي. نجيبو هذيك المغرفه الكبيرة تاع السمن، نزيدوها ونخلو هذاك السمن تاعنا يذوب باش نجيبو البصل نقلوه. Voilà، كيما سبق وقلت لكم تشخشوخه البسكريه تحب البصل. انا هنا هاد la quantité نقدر نقول لكم تكفي pour 5 personnes، ولا ما كي تكون عائلة كبيره نوصلوا نديرو حتى كيلو بصل. Voilà، هنا قلت لكم رحيت البصل مع الفلفل هذاك الطويل الهندي. كثرت انا، دوك نتوما à savoir ولا تحبوا تشخشوخه ماشي حاره. نخلو البصل تاعنا يتقلى بعقله هكذا، نغطي عليه نخليه يتقلى شويه. من بعد نجيب les morceaux تاع الدجاج ولا تاع اللحم ولا الدجاج واللحم ونزيدوها. هي باللحم، تشخشوخه باللحم c'est حاجة واحدة اخرى، mais même بالدجاج بنينه. احنا مالفين نديرو un mélange entre دجاج et لحم، اليوم درنا غير le poulet. هنا نزيد نخلي الدجاج يتقلى مع البصل. هذه l'étape الاولى، نخلوهم يتقلاو. هاي الدجاج وهذاك البصل، ما تقولوش البصل بزاف، المرقه تاع تشخشوخه تجي هكا ما تجيش تاع الطعام. الملح انا بيدي هنا درت، ديري الملح ما تخافيش parce que كيما راكو تشوفوا قوجه قدر الله يبارك. ونروحو نكملو les épices تاعنا. Les épices، للناس اللي راهي تشوف، généralement الناس يديروا راس الحانوت، ça passe راس الحانوت ماشي ما يجوش، mais tout dépend كيفاش يكون هذا راس الحانوت. انا راس الحانوت نخافو. Le remplaçant تاع راس الحانوت حنا عندنا البساكره les plats هادوما c'est الكبابه والكرويه، هذا هو le remplaçant. و تشخشوخه بسكريه بلا ما نقول لكم بنينه، وكل واحد la façon تاعو كيفاش يديرها. هنا زدت قليت شوية كيما راكم تشوفوا هكذا راني نقلي فيه. دوك واش ندير؟ نروح نمرق، نجيب الماء سخون و toujours نمرقو على ال côté، ما نمرقوش direct فوق اللحم ولا فوق الدجاج. راكو تشوفوا la texture ثقيلة تاع الخاثره. المرقه تاع التشخشوخه كيما قلت لكم ما تجيش مرقه تاع طعام، non، ما تجيش، لازم تحب البصل. تشخشوخه تحب البصل يا ناس، كتروا البصل، en plus تجي بنينه. هكذا انا راني نمرق. هنا اني حنطيب الدجاج تاعي وحده، une fois يطيب نحيه ونرمي الخضرة هكذا باش ما تتحرحرليش الخضرة مع الدجاج. هنا شوفوا راهو تغطى الدجاج تاعي، اني حنغطي عليه ونخليه حتى يطيب. نعرفوا الوقت، كل وحده كوكوطه تاعها. الدجاج يطيب بالخف ومن بعد تيك نعاودو نطلعو عليه. هنا انا طاب ونحيتو من la cocotte. دوكا نروح نجيب القرعة والبطاطا. هنا كما راكم تشوفوا مازال ما درتش الطوماطيش concentrée، تبعوني مليح اكو حين تفهموا. Après مور ما درنا القرعة والبطاطا تاعنا هكذا كيما راكم تشوفوا، نزيدو نخليهم يطيبوا، ماشي حتى يتحرحروا كامل تولي البطاطا ما تبانش، لا لا، نخلوهم يعني bien ونزيدو نمرقو شوية parce que تشخشوخه تحب المرقه، و déjà كي تتسقى لازم تتسقى bien بالمرقه. نغلق عليها ونخليهم يطيبوا في غرضهم. هنا كي بدا يدخل لها. طياب البطاطا. خلاص دخلت الموس لقيتها طابت. واش ندير؟ نروح نجيب مغيرفه طوماطيش تاع الباطا اللي هي tomate concentrée. انا نقول لكم حتى طيب الخضرة كامل نجيبوا المغيرفه تاع طوماطيش، نعاود نشعل النار. سمحوا لي la cloche عندي lycée هنا قدامي صدعوني. نزيدو هاد المغرفه تاع طوماطيش، نزيدو لها غليه ولا زوج ونطفيو الكوكوطه تاعنا هكذا نحرحروها. voilà قلت لكم الكلاكسون المولود اليوم الدنيا راهي مقلبه. هكذا نزيد لها غليه ولا زوج، تقريبا 2 دقائق 3، ونطفي عليها ونروحو نشوفوها كيف كيف. voilà رانا طفينا عليها، نروحو نتلاقاو في الطابله كيف كيف. هاي ليك الشخشوخه تاعي كيما قلت لكم، هاي ليك بلا ما نشكر لكم شخشوخه بسكريه بزاف بنينه بزاف حارة. j'espère تجربوا la recette ديالي ونتلاقاو في des recettes واحد اخرين ان شاء الله. بقاو على خير، مولودكم بصحة ولهنا ان شاء الله.